نصائح لصوم صحي وآمن للحامل في رمضان. من الضروري جدا أن يحتوي إفطارك على طبق من السلطة الخضراء الغني بالفيتامينات والمعادن اللازمة لجسمك، بالإضافة إلى البروتين من مصادره المختلفة، لحوم وأسماك ودجاج أو الحبوب والبقوليات. تناول الحبوب والخبز الأسمر لاحتوائها على نسبة متوسطة من الحديد مع النشويات والسكريات لزيادة السعرات الحرارية. تناولي من 4 إلى 5 وجبات غذائية خفيفة متقاربة بدلاً من وجبتي الفطور والسحور. قللي من تناول حلويات رمضان الدسمة وابتعدي عن المخللات والبهارات. ابتعدي عن المنبهات كالشاي والقهوة والمشروبات الغازية على السحور، واستبدليها بالعصائر الطازجة والحليب والشوربة المعدة من الخضار. احرصي على أخذ قدر كافي من الراحة والنوم والبعد عن مسببات القلق والتوتر.